التليفون اصلا، انا خايفه عليه يولع وهو في ايدي. نشوف اللي بعده. تعالي انت الملكه. بسم الله. لا ده لسه عايش شويتين 3. مش هنوطي على حاجه دلوقتي ولا هنشيل الولع من تحت حاجه دلوقتي. كل ما المطره تمطر نجري نولع على المحشي. كل ما المطره تمطر نجري نولع على المحشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ وحشتوني قد الدنيا كلها. عاملين ايه؟ اخبار الشتاء معاكم عامل ايه؟ يلا بينا بقى اول ما الشتاء يدخل كده نعرف ان المحشي والحاجات الدافية بقى بتشتغل. عاوزة اقول لكم بقى كده ايه الفيديو دوت جامد اخر حاجة بجد. وحشتوني جدا جدا يا جماعة، والله ما وحشتكوش، انا عارفة ان انا وحشتكم. يلا بقى بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف عملنا ايه. صلوا بينا بقى على النبي، حطوا لنا لايك للفيديو كده وسموا الله عشان ايه نبدأ الفيديو كده بضحكة حلوة وابتسامة حلوة كده زي ما انتم شايفين، تحسوا ان انا منبهرة بالمحشي النهارده. عايزه اقول لكم بقى رحت السوق لقيت ايه كل حاجه رخيصه ما شاء الله. الشتاء الاول ما بيدخل بتبصوا تلاقوا الاسعار بقى ما شاء الله بتبقى حلوه في الخضار، وتلاقي اسعار الخضار بتبقى رخيصه وحلوه. المهم وانا ماشيه كده بتسوق في السوق، فاهمين انتوا بقى، وانا بتسوق في السوق عثرت في الكرنب. لقيت لكم الكرنب مرطرط في السوق ومال السوق بقى كرنب الشتاء الحلو الجميل ده. طبعا هنا عماله بضحك بقى، كلهم عمالين يقولوا هو انت مالك منبهره بالكرنبه والخضره كده كانك رايحه تخطبي وماسكه الخضره كانها فازه ورد يعني او بوكيه ورد. المهم يا جماعه انا ما بشغلش نفسي بكلامهم، هم عمالين يضحكوني وانا مش عارفه اشتغل واصور بسببهم. فانا قلت ايه بقى اهم مسليني وخلاص وعمالين يضحكوا معايا. هنا بقى جبت اللهم صل على النبي الكرومبه بتاعتنا الجميله دي، لقيتها ايه الراجل بيقول ب15 والكبيره ب20 ايه يا عم في ايه ده؟ احنا زمان كنا بنشحته. هو ايه اللي ب15 وب20؟ اما كنا بنزرعه كنا والله العظيم بنشحته. المهم يعني رحت جبت بقى الكرومبه الجميله ديت اللهم صل على سيدنا محمد، ورحت عامله بقى ايه شويه محشي كده. وكانت المطره بتمطر وقلنا لازم ندفي بقى الجو. هو المطره تمطر من هنا والقولون يشتغل من هنا، نقعد بقى نعمل المحاشي وندور على الحاجات اللي بتتعب القولون وبنعملها، رغم ان احنا فين تتعب القولون بس بنحبها وبنعملها ومكملين. صليتوا بينا على النبي عليه الصلاه والسلام. مين فيكم ما حطش لايك لحد دلوقتي؟ ها شايفاكم. ما علينا، يلا بقى نشوف عملنا ايه. قطعت بقى الكرومبه، عايزه اقول لكم الكرومبه كان شكلها حلو جدا، ما كنتش عاوزه ان انا اعملها يعني. بس بعد ما قطعت الورق بتاعها لقيتها عامله زي ما تكون الخاصيه الكابتشا دي اللي بتاعت السلطه دي، انتوا عارفينها يعني، انتوا عارفين كل حاجه انا عارفه. عملت كده زي ما تكون الخاصيه بتاعت السلطه دي. صغرتي وكشتي ليه كده يا حلوه، بس هي ما شاء الله كانت فيها بركه يعني. على قد ما هي كانت صغيره بس البركه كانت فيها حلوه، لان الواحد طول ما بيسمي بالله كده الحاجه تطلع حلوه معاه والاكل يطلع فيه بركه كده. يعني دايما نسمي الله يا جماعه، مش هفكركم انا بالحاجات دي يعني. المهم مش هلوك كتير معاكم عشان ما صدعكوش. انا بقى وانا بقطعها كده كنت حاطه ميه على البوتاجاز عشان الميه تغلي عشان اسلق الكرومبه طبيعي يعني. فالمهم قطعت بقى الكرومبه اللي قلبت معانا على خصايه دي، بس حلوه يعني. شايفين تحس ان انا بتخانق مع الكرومبه، والله العظيم مش بقطعها، بتخانق معاها. كانت ناشفه جدا من جوه لدرجه ان انا كنت بنتي اسكتي يا حبيبتي البت عماله تقطع في البتاع، لدرجه ان انا كنت خايفه ان هي تكون الكرومبه مزرعه من جوه، كنت خايفه جدا يعني. حاسه انا كنت هتصدم على شكل الكرومبه اللي كانت عجباني، كنت خايفه تبقى من جوه ايه ما فيهاش ورق، بس لا الحمد لله كانت حلوه. المهم البت ساندي بنتي دي مش مريحه نفسها برضو يعني، عماله تقطع في الخضره وتبوظ لي في الحاجه. مش مشكله خليها تتعلم. صليتوا بينا على النبي عليه الصلاه والسلام. دخلت بقى كده رحت رايحه بعت الكرومبه شحناها على الميه السخنه المغليه، مش مغليه قوي يعني عشان ما تهريش الكرومب معاكي، ركزي. حطيت بقى عليها ايه شويه الملح وشويه الكمون التاتش بتاعي ده، انتوا فاهمين بقى لازم تاتش كده. الكمون ده ليه بقى حلو؟ عشان الكمون ده بيقولك قال ايه يعني ما بيتعبش القولون، وما علينا بقى احنا بناخد بالاسباب. المهم حطيت كفيت الكرومبة على وشها كده، كفيتها كافيه كده زي ما انتوا شايفين عشان تبدا ان هي تستوي من عند العروق الاول، وان انا اطلعها ورقه ورقه. فاهمين؟ في ناس بقى يا جماعه احنا في مصر بنقول عليه محشي، الناس تانية بتقول عليه ملفوف، بس حلو يعني اسم الملفوف ده لايق عليه، هو فعلا ملفوف يعني. المهم عملت بقى الكرنب كده زي ما انتم شايفين، سلقته كده ورحت نازله ايه عليه بالكمون والملح. ليه بقى الكمون؟ عشان الكمون بيقولوا بيمنع القولون او بيقلل شويه من انتفاخ القولون يعني. ما عندنا ده كرنب مفيش لا كمون هينفع ولا بتاع، بس احنا بنضحك على نفسنا. المهم يعني
سلقت بقى الكرنبه كده زي ما انتم شايفين، ورحت جايه بقى ايه بعد ما سلقتها شطفتها مكان السليق عشان متبقاش ريحتها كده مكمكم. فاهمين؟ جبت بقى معانا حله كده، اللهم صل على النبي، ورحت نازله بقى بشويه زيت على معلقه من السمنه، وادي اديله اول ما تسيح تقدح معانا يعني او تسيح، انزل عليها بالبصله. تمام. طب انا بصوا بقى، انا هوريكم الطريقه بتاعت المحشي. انتوا بتعملوها كده 10/10، بتعملوها غير كده برضو 10/10. كل واحد بيحب حاجه يعملها، سيبكم ان انتوا تشوفوا فيديو تقولوا تعملوا زيه. شوف انت بتحب ايه واعمليه. انا بعمل البصله زي ما انتوا شايفين كده، قطعت البصله دي في الكبه، ورحت على فكره الكبه دي بقت بتسهل علينا حاجات كتير قوي. الاول كنا بنقعد نقطع بايدينا كده، وسبحان الله كل حاجه اتطورت كده والدنيا بقت سهله. المهم ده مش موضوعنا. قطعت بقى البصله في الكبه، ونزلت عليها بفص توم وايه، واديتها تحميره كده. البصله كانت هتتحرق بس ربنا سترها معايا او ما اتحرقتش. المهم كنت انا عامله بقى صلصه في الفريزر، مظبطاها كده ومجهزاها. عشان ايه يعني؟ بصوا الطماطم غاليه وبخزن طماطم، يعني ما عنديش مستحيل مش هصبر اما الطماطم ترخص، لا ابدا. المهم نزلت بقى بكيسين صلصه كده معمولين، وسبتها تتسبك وتعيش حياتها، وحطيت عليها بقى الملح والكمون وانتوا فاهمين بقى، والبهارات بتاعتكم. هنا بقى قطعت الخضره وغسلت الرز وحطيت عليه بصل تاني. اهم حاجه في المحشي هو البصل. بصوا بقى، مهما تختلف الطرق في المحشي هو قول واحدا: بصل وخضره يعني محشي يعني بصل وخضره. المهم نزلت بقى بالخضره. يعني بصوا بقى، ما تقوليش ما بحبش الكزبره وما بحبش الشبت، اللي بتحبيه حطيه وزودي منه. اهم حاجه تزودي البصل والخضره. اديكم معلومات مش عارفه من غيرها تعملوا ايه. المهم بقى رحت جايه مقلبه بقى البصل مع الرز مع الخضره مع فصين توم. والله العظيم الخلطه دي بعملها بتبقى حكايه. اول ما اعمل الخلطه ديت بحس ان المحشي ده ليه طعم تاني، احسن من انا احط البصل مستوي كله ني في ني. بس في البدايه كده عملت ايه، بصلايه صغننه بفص توم زي ما انتوا شفتوا، مش هلوك كتير انتوا شفتوا. هنا بقى حطيت الخضره بالرز بالبصل بالتومه، ونزلت عليهم بالطماطم اللي انا سبكتها الجميله دي. صليتوا بينا على النبي عليه الصلاه والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وحشتوني قوي بجد والله، وحشني الكلام معاكم كده. من زمان ما صورتش فيديوهات بقى، القناه بتاعتي كلها محشي، ما يهمكوش. المهم شويه من الزيت عشان الزيت بقى يديها لمعه كده. انتوا فاهمين بقى الكلام يعني. ركزوا في الخلطه وما تركزوش في الكلام كتير، يعني انا سيبوكوا ان انا بتكلم كده، انا بسليكوا بس ركزوا في الخلطه. حطيت بقى الصلصه على الحاجات الني في ني ديت، ادي زي ما انتم شايفين كده. نزلت تقليب فيها لحد ما خليت الرز مع الصلصه مع الخضره مع البصل كله اعمل بقى على البوتاجاز ازاي؟ لازم بقى اروح اوسخ الحلل وادخن البيت والدنيا زي ما انتم شايفين كده. بصوا لازم كده، لازم ادخن ولازم يعني اولع في المحشي والحلل لازم الاجواء بتاعتنا الجميله دي. والله العظيم بجد يعني طعم المحشي بيبقى على الكانون او على البتاع المنقد ده بيبقى ليه طعم تاني جدا. يعني على رأي ولادي حاجه مدخنه، فاهمين؟ والله العظيم بيبقى حلو. يعني ولادي بيقولوا ان حرام عليكي والاكل مدخن بقول لكم الاكل على القانون ده تحفه تحفه. كانوا اجدادنا زمان، عيالي مش عايزين يفهموا كده، اجدادنا زمان كانوش بيطبخوا الا على القانون كده، بيبقى ليه ريحه كده وطعم جميل جدا. جبت بقى الخشب كده، مش ولعت في حاجه البيت، جبت بقى الخشب كده ولعته وحطيت المحشي بقى يستوي عليها. والمطره بقى كانت شغاله والجو كان، بصوا بقى كان الجو تحفه تحفه مع المحشي اللي انا كنت عاملاه دوت، ومع الجو اللي انا عاملاه بتاع القانون ده. يا سيدي يا سيدي على الجو. كان اصلا ما كنتش عايزه اخش البيت جوه، يعني فضلت قاعده بقى بره. كل ما يندهى استنى انا بسوي لكم المحشي، فضلت بقى قاعده كده قدام المحشي، وعملنا كوبايه شاي على الولع. يا سلام، احلى اكل والله العظيم، احلى اكل كان بيطلع من القانون ده. زي ما انتوا شايفين بقى كده، اول ما ولعت الولعه رحت حاطه الحلل ومزوده عليها الشوربه. اي شوربه بقى عندك اللي ربنا يقسم لك بيها حطي، يا رب يكون حتى ميه مغليه على شويه كمون وحته سمنه هتبقى شوربه برضه. المهم بقى بدأ يغلي معانا زي ما انتوا شايفين كده. هتقولي طب انت بتتحكمي في درجه الحراره ازاي؟ بقى اول ما البتاع بتغلي كده بفضل اهدي بقى في النار شويه واطلعها حبه بحبه. هتشوفوا كل حاجه، انتوا هتشوفوا والله العظيم المحشي مع القانون ده بيبقى حاجه. سيبكوا بقى المواعين بتتوسخ وبنقعد نغسل بعدها وبنعيط، المهم ان انت بتاكلي حاجه حلوه، انت بتاكلي حاجه ريحتها كده زي مثلا الفراخ المشويه على الفحم، تبقى طعمها احلى من اللي على البوتاجاز، صح ولا لا؟ هو نفس الفكره يعني. عايزه افهم ولادي كده، مش عايزين يفهموا، مش مهم يفهموا، المهم ان احنا ناكل محشي طعمه حلو.
بدأ هنا بقى المحشي يغلي زي ما انتم شايفين كده، ان انا ايه يعني بدأ يغلي وياخد ويدي بشكل ودي. فاول ما ياخد ويدي اروح بقى مهديه عليه النار. وتعالوا بقى شوفوا المحشي بعد ما استوى. ايه يا سيدي على الجمال يا سيدي، بصوا الحلل طين بس مش مشكلة، عادي كله يهون من اجل المحشي على القانون. سيبكم انتم. تحفة تحفة والله العظيم تحفة يا جماعة. المحشي ريحته على الكانون، يا لهوي على الحلل اللي ولع. مش مشكلة هتتغسل، واحنا لازمتنا ايه؟ احنا لازمتنا نهد حيل نفسنا ونغسل. ماله البوتاجاز مش عارف. يلا بقى لايك وشير وتمنوا لي من قلبكم كل الخير. فين اللايك بتاع المحشي يا جماعه؟ كل سنه وانتم طيبين بمناسبه المحشي كده والشتاء والاجواء الحلوه. بحب انا الشتاء، عارفين ليه؟ عشان الخضار بيبقى فيه رخيص كده وحلو. هاتي كده واعملي محشي واعملي مخلل ورمضان داخل عليك وظبطي حالك كده. كل سنه وانتم طيبين. اشوفكم في فيديو جديد على خير ان شاء الله. لايك للفيديو.